أهلا وسهلا بكم في عدد جديد من ستايل فوتر ماجازين hebdomadaire اللي يعاونكم تلقاو لوك جديد يبدل لكم حياتكم ويخليكم ديما إين. اليوم في ستايل منى زاردان نوتر كونسيير اون ايماج والفريق الكامل من المختصين اللي معاها باش يهتموا بهدى. هدى اللي باش تمشي لاجونس موناليزا وتعمل ان دياغنوستيك جينيرال قبل ما تتنقل كابيني دو جروب دكتور عايدة زويري وتعمل كيلكوز انجيكسيون يرجعوا لها الفريشور نتاع وجهها. بعد ان باساج اوبليغاتوار شي نوتر بارتنير زين وين هدى باش تحاول تلقى اللبسه اللي تناسبها. حاليا في حليم بيوتي سنتر باش يكون حاضر هو الفريق نتاعو الكل بور لا ميزون بوتي فينال. اخيرا في العسكين خزامه هدى باش تقابل امها واختها اللي باش يكتشفوا الميتامورفوز كامله ويعطيوا رايهم في هدى نيو لوك. لكن قبل هذا الكل هدى عطينا لمحه صغيره عليك. D'accord, Hodé Boujlida, j'ai 26 ans, j'ai un diplôme en commerce, ou bien sûr نخدم في البرانش نتاعي كوميرسيال. هدى نتصور ان نيو لوك ينجم يعاونك ككوميرسيال، لكن كان تقول لنا بالضبط شنو اللي مقلقك؟ نحب نبدل شويه في الستيل نتاعي، فيستيمونتير. عندي ثقه في منى باش تعاوني وباش نلقى الستيل فيستيمونتير نتاعي وتبدل لي اللوك نتاعي ونتبدل نولي حاجه مخيط برشا بيان سور. واضح هدى يظل لي برشا خدمه تستنى في منى والفريق نتاعها. ترى وجه لها ميساجك وقول لها فاش تستنى منها بالضبط. عطيني منى اني نحب نجيك باش تلقى لي حل لوجهي ولشعري وستيل فيستيمونتير نتاعي. منى تابعت باهتمام الكام تاع هدى وعطاتها رونديفو في اجونس موناليزا بوغ ان بروميير دياغنوستيك. هدى عاودت تفسرت شنو اللي مقلقها بالضبط ومنى بدات الدياغنوستيك ان تيست دو كولوروميتري باش تبين نظيفتها شنو الالوان اللي تواتاها وتتمشى مع التانت نتاعها. كما قاعدة تشوف ما عندنا حتى كولور نجم تغلطنا. شنو عندنا هنا؟ كولور نتاع الشعر ناتوريل لي راسين، كولور دو تي سورسيل ناتوريل، التان نتاعك داكوغ اي لا كولور دو تي زيو. توا نجمو نبداو. بعد ما عطات الهدى لا باليت دو كولور اللي واتيوها منى تعدت للتيست دو مورفولوجي دو فيزاج اللي تخلي ديما الكانديدات تعرف شنو هما لي كوب اللي واتيوها ولي زاكسيسوار اللي لازم تلبسهم. توا بالمتر روبون هذيا باش نشوفوا لا مورفولوجي دو طون فيزاج. داكور. Alors, la morphologie de ton visage, c'est le triangle inversé. D'accord. توا le fait de savoir عرفنا احنا الفورمه بالضبط نتاع وجهك باش يسهل علينا. يسهل علينا باغ اكزومبل شنو هما لي كوب اللي يتمشاو معاك. اخيرا منى باش تعمل هدى ان تيست دو مورفولوجي وتفهمها اللبسه اللي تخرج عليها. توا هكا ا فيو دوي la morphologie نتاعك c'est la morphologie 8. C'est une morphologie très facile. نجمو في ساعه معناها نلبسوا هذا نلقاو لها لي تونيو نتاعها. وشنو المميزات نتاعها la morphologie 8 هي les épaules ou les hanches la même largeur و la taille bien marquée. اليوم جيت للاجونس بحذا منى عرفت معاها برشا حاجات ما كنتش نعرفهم. المورفولوجي نتاعي اللي هي 8 وعرفت المورفولوجي دو مون فيزاج واللي هو تريانجل انفيرسي. En plus, عرفت لي كولور شنو هما اللي يمشيو معايا واللي هما كلير شاد اي لومينوز. Et puis عملنا un test de morphologie à la morphologie 8. La morphologie 8 les spécifiques نتاعها هما l'alignement des épaules ils sont égales à l'alignement des hanches. Et parmi les morphologies les plus faciles à habiller bien sûr. توا الدياغنوستيك اتابلي منى باش تبدا لي زيتاب دو رولوكينغ مع هدى. ليتاب الأولى باش تكون في كابيني دو جروب دكتور عايدة زويري ودكتور محسن قبيعة، كابيني طب التجميل والوحيد في الجنوب التونسي في زراعة الشعر بتقنية EFA implantation folliculaire automatisée. Alors aujourd'hui أنا جبت لك الكانديدات نتاعنا على 26 ans. Elle a le visage fatigué تعب بوجهها. عندها quelques problématiques d'acné. وين نخليك أنت هاكا في votre diagnostic وتشوف شنو باش نعملوا لها. بعد ما شافت هدى دكتور زويري va établir un diagnostic. بالنسبة للكانديدات متاعنا اليوم البروبليم الأولاني ديجا هي أكثر حاجة ممكن مقلقتها هما لي تراس داكني. عندها كلكو تراس. وي كيفاش نحيوهم هذوما؟ كيفاش نجمو نعملو بي ار بي
اللي هي مش بور كاموفلي يعني مش نحيو لي تراس داكني بور تريتي لي traces d'acné. لي تراس داكني جو فوا انها يلزمها كومبلمون او نيفو دي جو باش تعطيو هكا شويه Un peu de volume. un petit volume. D'accord. مش برشا. En même temps, on va corriger le menton. Juste oui, c'est projection bien ça. لنا. Ou on va travailler sur l'ovale visage. بعد ما فسرت الوداع شنو باش تعمل بالضبط دكتور زويري بدات في الخدمه avec quelques injections de botox et un PRP. دكتور زويري استعملت لي برودوي ريستينان avec un gel injectable d'acide hyaluronique, substance موجوده في البدن تعاون على l'absorption والريتونسيون دو. اليوم جاتنا مدام هدى اجي دو 26 ans. مشكلتها هي دخلت يعني قالت اللي هي وجهها تعب ديما تحس وجهها تعب. عملت لها دياغنوستيك شنو اللي يلزمها. خدمت كومبلمون بدينا بالكومبلمون او نيفو دي جو باش جوست تعطينا شويه فوليوم. لا رينوبلاستي ميديكال باش طلعت لا بوينت دو ني وقدمت شويه المونطون كيف avec comblement ou l'ovale de visage au niveau de l'angle mandibilaire. بعدين خدمنا بوتوكس عندها دي ريد فرونتال و quelques ريد بات دوا. حاولنا باش نحلو زاد العين خاطر تحس عندها regard triste. طلعنا شويه الكوت سورسي. بعدين كملنا بالبي ار بي خاطر هي زاده مقلقينها عندها لي تراس داكني اللي هما مقلقينها برشا. تعطي اون بون هيدراتاسيون اون بون مين اللي خدمناه الكل حاجه. حاولت باش نخدم حاجه ديسكريت على الاخر. بعد ما شكروا الدكتور زويري على الترافاي اكسبسيونيل نتاعها منى هزت ودال البوتيك زين صفاقس نوتر بارتنير باش يختاروا اللبس. زينو اللي تعتبر الاولى في تونس في البريتا بورتي وتوفر شوا كبير ومتنوع للصغار والكبار. كالعاده لي كونسيي زين كانوا في الاستقبال وخلاو منى وهدى يختاروا دو تونو parmi لو لارج شوا الموجود. بعد دورة صغيرة وسط لغيون منى اختارت une première tenue. تعال نحطوني لي كوم سا. تراخ نشوف. شقابلك كغزر روحك انت وقولي شقابلك. عجبتني على الاخر. على الاخر حلوة. En fait j'adore tout la couleur, le saxo ياسر حلو couleur caramel. بعد الغوب اورانجي والكويسارد والدودون نوار منى باش تعطي للكانديدات تونو ثانيه. Très joli aussi. En fait, en reste, c'est pas très classique en fait. J'adore, j'aime beaucoup aussi. Ça t'a affiné la silhouette, ça a mis en valeur tes jambes. Yisri fataq. Le veste haka 3/4 fataq. Le sac, il est trop mimi, j'adore. ثاني حبيته. Yisri asal, les bottines. Qui m'aقولوا ici à Zen le plaisir pour se vêtir. Ouais. C'est franchement c'est top. J'adore. والله حايرة. ثاني حرت كيف. قد كيفك حرت. حايرة. Côté couleur, je crois l'oranger, il y avait beaucoup plus du peps sur le teint à Koukol. Mais côté style, j'adore ce style-là. حيرة. بيتاج تعمل بلا بدل. Et on va voir après. D'accord. Allez. D'accord. Alors, pour notre candidate Houder, on a deux tenues. Une qui est assez flashy, assez fraîche, avec la couleur chaude orange qui doit tout de suite égayer le teint. Avec le banc berce noir, c'est très joli, très stylé. Et puis, j'ai choisi une autre tenue, un peu plus classique, avec le manteau 3/4
et le legging ici et le chemise en jean blanc. وباش نشوفوا في الاخر شنو هي التوني الفينال اللي باش نكملوا بها ان شاء الله. زعما روب والا بنطلون خليكم تكتشفوا شوا في اخر الحلقه. بعد اللبس ما بقى الهدى كان ميزون بوتي عند حليم بيوتي سنتر. لكن قبل هذا الكل نمشيو فاصل صغير ونرجعوا لكم. اقعدوا معنا.